بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجزء الثالث، وده ثالث نوع من العرايس أو البنات. ده أصعب نوع بقى، ده أصعب نوع. يعني زي ما النوع التاني كان أسهل نوع والجلد بيتفرد ويرجع تاني ومرن، هنا لأ، هنا في يعني طبقات أسمك سميكة، وما يعني صعب جدا إن أي حد يعني يعمل أي حاجة فيها. فهنا بقى في حلين. لو هذا الشخص موجود في بلد جنبه الدكتورة ديت موجودة، هيخليها هي بقى مع شديد الأسف هي اللي هتقوم بالواجب دهوت، لأنه عندها أدوات بتسمح إن هي تتعامل مع هذا النوع من الناس يعني. ما فيش، لو هو قاعد في بلد مثلا بعيدة أو مثلا الدكتورة غالية أو أيا كان، يبقى هنا بقى لازم يصبر. ليه؟ لأن هو هيحاول مرة واثنين وثلاثة ويمكن يوصل ل14 يوم، وهو بيحاول لغاية لما في الآخر خالص يقدر إن هو يحقق اللي هو عايزه. فده بيحصل نتيجة التعاون، يبقى عنده ثقة في نفسه، لابد يبقى عنده ثقة في نفسه، وهي كمان تكون فاهمة إيه اللي بيحصل. والاتنين لما يتعاونوا مع بعض في الآخر هيحققوا النتيجة اللي هم عايزينها، بدون طلاق وبدون دم ولا أي حاجة، وربنا يهدينا جميعا.